السلام عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه مزيانه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنتمنى تلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم معنا اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد. اليوم غنبارطاجي معكم واحد الفيديو لاول مره غادي نديرو في القناه. فبحكم انه ما سبقش ليا بارطاجيت معكم لا فيديو ديالي، ديك الساعه صراحه كنت باقا ما دايراش لاشين، ودابا قلت هذه هي المناسبه، فعلاش لا ما نبارطاجيش معكم. المهم كيف ما قلت لكم لأول مرة غادي نبارطاجي معكم الحقيبة الولادة ديال الأم وديال البيبي، بما أنه أختي مقبلة على الولادة إن شاء الله، فالله يفكها على خير يا ربي، والله يفك جميع الحوامل. فخليكم معايا وان شاء الله غادي تكون سيزاريان. راكم عارفين بالنسبه للسيزاريان كتكون يعني 3 جوغ ولا 4 جوغ في لا كلينيك. واليوم نبارطاجي معكم اشنو غادي تحتاج. فاول حاجه غادي نبداو ان شاء الله بحقيبه ديال الام، وغادي نخلي الاخت ديالي هي اللي غادي تشارك معكم اشنو وجدات. بالنسبه لليوم الاول حيت مازال ما عرفتش الصراحه واش هانتي درت جوج ديال لي بيجاما. ما عرفتش شنو اللي غادي نحتاج، واش حيت قالوا لي على قبل هذيك لاصوند من الاحسن يكون بيجاما طويله، دونك مازال ما عرفتش شنو، واش غنحتاج وحده طويله ولا وحده بالسروال. المهم درت انا جوج ديال البيجامات حتى لا كلينيك ونشوف. درت هذا الموديل هذا، هذه هي دو بياس ولكن طويله. شتا كاين هذه دو بياس، هذا التحت ديالها بلاتي بالنسبه لهاد البيجاما الطويله كيف ما كتشوفوا فهي دو بياس، في هاد لي موتيف هادو هنا في الكميمات، وهي طويله. ولا دوزيام بياس ديالها التحتي ديالها كتجي بحال بحال هكا، اون شوميز عاديه، حتى هي طويله. وهذا الشكل الاول اللي طويل. الشكل الثاني درت بيجاما 3 بياس اللي بالسروال، دونك كاين الفوق ديالها ها هو غير تيشيرت، بحكم اصلا مراكش يكون بحال سخون وداكشي. دونك درت هذه بالسروال ديالها، ها هو راه باين. والثروازيام بياس ها هي غير شبكه على حساب السخونيه والصهد اللي تيكون في مراكش. مازال ما عرفت الصراحه واش، حيت قالوا لي راه ميمسي غير خصك تكوني لابسه حوايج سخان. هزيت معايا بيجامات سخان احتياطيا حتى نشوف شنو غادي يكون في لا كلينيك، واش غيكون بارد ولا غيكون سخون كليماتيزي ولا. هادو درت معاهم الملابس الداخليه راه باينين، كاين ديباردور، كاين لي سوتيان ديال الرضاعه، كاين سليب، كاين لي كوش سليب، ودرت لي كوش العادي دوك لي سيرفيات العاديين اللي كيتحتاجوا. دونك هادو لي سليب هما اللي جمعت، وزيت حتى سليب جوطابل. دونك هادو درتهم هنايا باش كيجيك ساهل لو بروميير جور، حيت يطلبوا لك الحوايج تعطيهم هذا هما تيشوفوا شنو اللي غادي يحتاجوا. هذه بالنسبه للنهار الاول. بالنسبه لو دوزيام جور في لا كلينيك، حيت لو دوزيام جور عاد كيوقفوا، عاد زعما غادي نقدر نوقف. دونك درت هاد البيسه اللي غادي تمشي ليا مع لو بوفي، بحكم بغيت ندير البوفي، دونك غتمشي ليا مع البوفي مع لبسات البيبي اللي غادي نشوفوا من بعد في الحقيبه ديال البيبي، مع هاد البوندو هذا. بالنسبه لاغو كيف ما كتشوفوا فيها هاد البوندو هذا معها لي بونطو مع هاد ديالها، ومعها خدات، وهي كيف ما كتشوفوا في الكميمات فيها هاد لي موتيف هادو. ان شاء الله غنحاول نبارطاجيها لكم يعني لابساها في لا كلينيك ان شاء الله باذن الله. هاد لي موتيف ومعها لي زاكسيسوار، ديالها اللي فيها المخدات مع لي زار مع هذا الشيء كله. راه غادي تصوري ابخي باش. مرحبا بلاله اميره ان شاء الله. مع المخدات معها هذه المخده هذه ديال البيبي، هذا لو دغا ديالها ها هو كيف ما كتشوفوا. وهذه مخده اخرى صافي وكماله راه حتى فهذا بالنسبه لو دوزيام جور.
بالنسبه للنهار الثالث المهم انا حيت ما عرفتش واش غادي نجلس 3 ولا 4 جوغ، ما عرفتش شنو غادي يكون. دونك درت جوج ديال البيجامات، درت بجوج بيهم درتهم شويه سخان، ماشي بزاف شويه شويه. المهم كاين هادي وكاينه هادي. خديت كيف قلت لك هادي حتى هي بيجاما. هادو الملابس الداخليه كاملين فيهم سليب جوطابل، لي كوش، لي سوتيان داليتمون، ديباردور، كيلوط. المهم الملابس الداخليه راه باينين. وخديت هاد شكل البيجاما على قبل الرضاعه باش كتجي سهله في الرضاعه، حتى هي 3 بياس. وضروري تكونوا الصديفات على بالنسبه للناس اللي كيبغيو يرضعوا يعني رضاعه طبيعيه. ضروري من هاد الصديفات يعني ياخذوا بيجاما يكونوا فيهم صديفات بحال هكا اولا سنيسله ولا. هذا حتى هو السروال ديالها، وهذا السروال راه عادي يعني عادي. وهادي الفوق ديال هذا لو بانوار ديالها خديتو المهم ما سخونش بزاف وما طويلش بزاف باش. دونك كاينه هادي هانتوما فيها هاد لي موتيف بحال هكا من الكميمات كيف ما كتشوفوا، وفي هاد الموتيف هكا. ضروري راكم عارفين يعني النفسه واخا كيكون الحال سخون وهذا، فضروري خاصها شويه تكون يعني دافيه شويه وصافي. المهم حنا نشوفوا واش غادي تقدر تحتاجوا اصلا ولا لا، مع مراكش راه سخونه بزاف. دونك هاد البيجامه حتى هي نفس لو ستيل تقريبا، حتى هي 3 بياس. حيدوا هادي. دونك حتى هادي لتحت قلت لك هادو دائما على قبل الرضاعه، دونك كنحاول ناخذهم ضروري كيف ما كتشوفوا هادي راه وهذا السروال الرضاعه ديالها، ها هو لو بونطالون ديالها. هانتوما السروال كيف ما كتشوفوا فيه هاد لي موتيف هكا من التحت كما العاده. حتى هي درت معاها سليب مع سليب جوطابل مع لي سو فيتمون اون جينيرال، ديباردور، لي سوتيان داليتمون. وهذا هذه 3 بياس حتى هي فيها البنوار ديالها. دونك هذا لو بينوار كيف ما شفتوا 3 بياس. هذا درتو شويه طويل قلت دونك بحكم الا كان نقدر نخرج بها الا ما قدرتش نلبس حوايجي وداكشي نقدر نخرج بها. هذا البينوار ديالها طويل وصافي حتى هي 3 بياس معاها لي سوفيتمون ديالها. و هادشي اللي كاين. دونك هنا احتياطيا درت هاد لي سيرفييت بوغ الحليب وداكشي. هاد لا سيرفييت درتها لا كلينيك. هادو لي فولار انا الصراحه ما كنديرش الفولار، ولكن قالوا لي ضروري النفاس كيخص الفولار. هادو دي سليب درتهم احتياطيا. هانتوما لاله نفيسه هادو وهادي حتى هي لاله نفيسه. وهزيت دي سوفيتمون دي بيرميدا وداكشي غير الا احتاجيتهم احتياطيا صافي. دونك ولي سليب حتى هما صافي. وهنا بيان سور درت غير حتى هو دوك الفواط الصحيه مع لي سليب. هادو لا هادو غير دوك لي كوسينيت داليتمون باش ما يبقاش يخرج الحليب، كديريهم في السوتيان باش ما وكانوا لي سان ديال التيسيل ولا شي حاجه. وهادو لي كوش ضروري ديال الام سليب مع اللي كيتحتاجوا. فبالنسبه لينا هذه هي الحقيبه ديال الولاده ديال الام. عاد كنحاول ان نبارطاجيو معكم يعني كل التفاصيل. بالنسبه راكم عارفين النساء المقبلات على الولاده واللي كتكون عندها يعني اول مره غتولد، فراكم عارفين كتخافي تنسي شي حاجه وهذا، فما فيها باس اننا نبارطاجيو مع بعضياتنا. لا تخوص ديال الحمام و بليس يعني لا تخوص ديال الحمام ولا تخوص ديال المكياج وداكشي راكم عارفين ضروري ديروا دوك التفيتفات وهذا. صافي هذه هي الحقيبه ديال الولاده ديال الام. بالنسبه لحقيبه الولاده حتى هي درت نفس الشيء بالنسبه ديال البيبي. درت هاد السويكات جمعت فيهم حيت لي زانفيرميير تيبغيو النهار الاول اللبسه ديال البيبي مع داكشي اللي كتحتاج الام. دونك جمعت في هاد الساشيه هذه. درت هذه درت فيها البيسه ديال لو بروميير جور. هذه درت فيها لي برودوي اللي غادي نحتاج.
هذه منطه رقيقه وهذا لو بينوار مع دي سيرفييت او كاو كانوا غادي يغسلوا البيبي لو بروميير جور. دونك بالنسبه للبيسه جمعتها بهذا الشكل هذا، دونك جمعتها على هذا الشكل هذا. دونك هنا درت البيسه جمعتهم كلهم على هذا الشكل هذا. درت البيسه درت معاها هذا ديال سون مونش ودرت هذا بالكميمات او كاو. دونك ما عرفتش كي قلت لك الجو كيفاش غادي يكون صافي معاها لي كوش مع الطاقيه مع هاد لي موفل وهاد الياقه ولا ما عرفتش اسمها الياقه. دونك هادو كلهم جمعتهم على هاد الشكل باش تيجيو ساهلين في الحلال. وكتبقى البيسه مجموعه بحال هكذا. دونك جمعتهم في هاد لو ساشي هذا. دونك كتعطي اللبسه مجموعه. هذه بالنسبه لو بروميير جور. بالنسبه لي برودوي بحكم كي قلت لك كنكونوا 3 جور في لا كلينيك دونك ما تنعرفش درت منهم هذا الكريم دو شونج اللي هو اساسي. كاين الكريم دو شونج، كاين هذا الكريم لا كريم ديال لونسيانو زوينه ديال لانولين بور لي سان باش ما يبقاوش يتشققوا على حساب الرضاعه. دونك وهنا درت غير لي زيشانتيون ديال لي برودوي. ها ما كي شفتي كاين لي برودوي ولكن فضلت ندير غير هاد لي زيشانتيون هادو. دونك كافيين بور 3 جور. درت هاد لو نيتوايونط مع لا كريم لافونت وهاد لا كريم دو شونج. ما عرفتش لي بيبي مع هاد لو لينيمون هذا ديال باش تتبدلي لي كوش وهزيت بيان سور القطن وهذا حيت تيقول لك خديت لي لانجيت ولكن غير لي لانجيت ديال الماء هذوك لي واتر ويبس حتى هما درت هزيت غير الصغيوره هزيت غير الساشيه هذيك الصغيره راه كاينه هنا نوريها. دونك كيف كتشوفوا هادو هما القطن باش كنمسحوا البيبي مع هاد لو لينيمون اللي وريتكم. هذا كوطون بيو بالنسبه لو بيبي وهادو لي واتر ويبس ديال غير ديال الماء. راه كيف شفتوا 99 حيت يقول لك لي بيبي خايبين ليهم لي لانجيت. دونك خديت انا غير هاد لي لانجيت على قبل لابو هذا. دونك خديت هادو ديال الماء 99% ديال الماء. خديت غير هاد الصغيره اللي هزيت معايا حتى هي بور لا كلينيك جو بونس كافيه بور 3 جور غير اوكا احتاجيناهم ولا شي حاجه. دونك دابا غادي ندوزو لو دوزيام جور حتى نفس الطريقه باش خدمت هادو. خدمت بالنسبه لهاد 3 ولا 4 جور اللي غادي نجلس في لا كلينيك. دونك غير هاد البيسه كي شفتي بحال هذيك البيسه اللي ورينا ديال لا مامون باش تمشي في نفس لو تيم. دونك درت هاد البيسه حتى هي عندها الطاقيه ديالها ولي موفل ديالها. دونك ها هي هنايا درت الطاقيه بلي موفل درتهم هنايا باش يبقاو مجموعين ودرت معاها هاد البافوار ودرت هاد لي كوش. دونك انا درت جوج ديال هادو حتى هما بيو. درت لا مارك بامبو غير درت رقم 1 و 2 حيت ما عرفتش بحكم زعما الطريبيه كيفاش غادي تكون. درت هذا سون مونش ودرت هادي افيك مونش. دونك كي قلت لك ما عرفتش الجو ما عرفتش لا شومبر واش غتكون بارده ولا سخونه. دونك قلت نفضل انني نجمعهم هنايا وديك الساعه راه المهم حنا ديك الساعه غنشوفوا على حساب الجو. دونك كلهم كيف قلت لك جمعتهم بهذه الطريقه باش تتبقى اللبسه مجموعه وتتسهل على اللي بغى يبدل كيمشي ديريكتومون لهذا. حتى هي جمعتها بهذا الشكل هذا وتتحطيها. دونك اللي كيجي كيهز اللبسه كيلقاها مجموعه. بور لو 3 جور دونك خديت ثاني هذه اللبسه حتى هي نفس الشيء. درت هذه لا بافوار مع لي كوش مع الطاقيه لي موفل نو لي موفل هذه حيت فيها في الكميمات فيها في الكميمات ديالها. درت معها حتى هي نفس الشيء. كاين هذا حتى هو تابع اللبسه هذا افيك دومي مونش ودرت هذا افيك مونش. هادو راه كلشي بيان سور مصبن ومصلوح وهذا. دونك بالنسبه لي بيبي من الاحسن ما تلبسوهمش الحوايج يكونوا كيف كتشريوهم جداد. دونك من الاحسن يدوزو بالصابون ديال لي بيبي صافي. وجمعتهم حتى هما بنفس الطريقه كتني هنا وهكذا. دونك لو 3 جور وكنحطهم على حسب دونك لو بروميير جور هادو راه كياخذوهم لي زانفيرميير حيت هما اللي كيتكلفوا النهار الاول. هذه ديال دوزيام جور ديال 3 جور
كيف قلت لك مازال ما عرفتش واش غادي نجلس 3 ولا 4 جوغ. دونك هزيت البيسه اخرى ريزيرف نفس الطريقه. ها هي درت البيسه، درت معها حتى هي لي كوش طاقيه ديالها، درت هذا سون مونش صافي وجمعتهم بهذه الطريقه. هذه غير البيسه حطيت درتها احتياط، ما عرفتش واش غادي نقدر نحتاجها ونوقف عليها ولا لا. وينو دونك حيت عجباتني كنت شريتها صافي وحطيتهم بهذا الشكل هذا. كيف قلت لك كتبقى هذيك اللي التروازيام ان شاء الله. دونك لو بروميير جور كتعطيهم اللبسه ديال البيبي مع اللبسه ديال لا مامون. ساشي لي ساشي راه تيكون مجموع فيهم كلشي داكشي اللي يقدروا يحتاجوه. هذه البانطوفه ديالي بقات هنايا دونك غادي نديرها مع لا فاليز ديال. وهادو هزيتهم احتياط طاقيه مع دي موفل مع هاد لي غونويير بالكميمات نسكم، حيت ما تتعرفيش شنو يقدر يكون مع الحليب، يقدروا يرضوا ولا شي حاجه فهمتي. دونك نقدروا نوقفوا عليهم. هادو هزيتهم غير احتياط حيت حنا المغاربين معروفين بهذيك اوكاو. هذا قماط واخا الصهد كلشي تيقولوا لي ضروري من القماط وهذا باش ما يبقاوش يتخلعوا. دونك هزيت معايا هذا القماط. هذا داك لونج كيدار يا اما على حساب الرضاعه الا بغيتي ترضع، اما تديروا لا مامون عليها اولا كيتستعمل بحال ازار. وهذا حتى هو قماط اخر. دونك هادو درتهم حتى هما احتياط. وهادو دي سيرفييت بوغ البيبي رطيطبين على قبل الحليب. وهادو حتى هما دي سيرفييت حتى هما صبنتهم بالبرودوي ديال لي بيبي. هادو ما صلحتهمش. دونك كاين هاد لي سيرفييت مع دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للحقيقه ديال لي بيبي. هادو بيان سور ما نحتاجوهمش. دونك هادشي اللي كاين. وبالنسبه لي كوش وبالنسبه لي كوش هزيتهم حيت بيان سور ما غاديش يتحتاجوا حيت البيبي تدي ليه بليزيور فوا. لا مارك كيف بامبو. قلت لك خديت درت لا مارك بامبو حيت ناتور بيو. دونك فيها 0% ديال بارابين ديال ما فيهاش الريحه لي لوسيون. دونك 0%. دونك هذه بيو 100%. خديت نيميرو 1 نيميرو 2 حيت ما عرفتش على حسب لو بيبي لو بوا ما عرفتش شنو اللي تحتاجو حيت لا بروميير فوا. دونك ما تكونش عندنا ليكسبيريونس. فضلت انني ناخذ لي دو نيميرو واللي احتاجيتها ديك الساعه راه. وبالنسبه لو ساك ديال لو بيبي خديت هذا لو ساك هذا حيت جامع ليا كلشي. ساك كبير وزوين وجامع فيه كلشي. دونك هذا لو ساك هذا دايره فيه هو اللي درت فيه هذا الكوطون. الكوطون بور لو بيبي كيف قلت لك حتى هو كوطون بيو 100%. ودرت فيه هاد لي لانجيت ديال الماء. درت فيه هاد لاطروس اوكا احتاجيناها ديال لو بيبي تيكون فيها كلشي. مقص ديال الظفار، مقياس، مشيطه. فيها هاد الترمومتر ديال لو بان فاش تبغيتي دوش. ما غاديش نحتاجهم في تعبر الماء السخونيه ديال الماء تفيرات ولا شي حاجه. درت فيها شويه ديال لي كوطونتيج ما بغيتش ندير لو باكي كامل ديال لو بيبي. دونك درت فيها غير هذاك الشيء اللي غادي تحتاج. دونك درنا هاد لاطروس ودايره فيها حتى درت فيها عاود هاد لا سيرفييت مع هادو بحال هادوك اللي دايره في لا فاليز ديال لو بيبي بوغ الحليب الى البيبي تقيا الحليب ولا شي حاجه. ودرت فيها هاد البيبرون لي بيبرون. انا فضلت هاد لا مارك افنت فيليبس افنت. وبالضبط خديت هاد لا مارك ديال اير فري حيت كيقول لك دوك الرضاعه تدخل الهواء. دونك هذه كتحيد لي كوليك بالنسبه للوليدات كتحيد لي كوليك. دونك فضلت ندير هاد حليها من الداخل حيت كلشي معقم ما بغيتش نحلها مع معقمه ومسدوده. دونك المهم هكذا كتجي على هذا الشكل تتكون فيها هذه باش كيخرج غير الحليب بوحديته وما تيخرجش الهواء للبيبي. دونك حتى الرضاعات درتهم احتياط. ما عرفتش واش نقدر نحتاجهم لو بروميير جور ولا لا. هو تيقول لك من الاحسن البيبي تعطيه لو سان ولكن ما عرفتيش شنو يكون الحليب ولا ما يكونش ولا. المهم هادو تيكونوا احتياط. بوغ لا سيزاريان تيقول لك لو بروميير جور تقدر ماما ما تقدرش ترضع ولا شي حاجه. دونك درت هاد جوج ديال الاحجام
عقمتهم ودرتهم حتى هما في لو ساك. وكاين هاد البزيطيم حتى هو ديال اللي تابع لهاد لو ساك. هنا درت لي دو بيبغون الصراحه، هاد لي دو سوسيت هادو السكاتات صراحه ما عرفتش واش غادي نحتاجها ولا لا، مازال ما عقمتهمش هادو. الصراحه ما عرفتش، كلشي تيقول لي من الاحسن ما تولفيش البيبي سكاته، ولكن مازال ما عرفتش. هما غادي نعقمهم وغادي نحطهم نخليهم حتى هما احتياط وكاو. حتى هما لا مارك افنت فيليبس مديورين في هاد البزيطين هذا ديالهم. وصافي بالنسبه لي برودوي كان انا فضلت. وهادو هما الحقائب ديال الولاده ديال الام والرضيع كيف ما شفتوا معنا. وهادو لي برودوي كيف ما شفتوا، فهاد الشيء كله غادي يبقى في الدار. كيف ما شفتوا يعني اختي فضلت انها تدي غير لي زيشونتيون هذا باش ما ياخذوش لها ليسباس وهذا. وصافي حتى لهنا غادي نختم معكم لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا، و كنطلب منكم انكم تدعوا معها بالفكاكه على خير يا ربي، وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.